لعشاق التنوع وعشاق الدجاج المحمر على الخصوص، وانا وحده منهم وما اكثرهم. اذا نقدم لكم بعض الحيل اللي كيجيبوا الدجاج من داك الرفيع في البنه وحتى في المنظر. اول حيله اللي هي الطريقة ديال الغسيل ديالو، كنغسلوه بالملحه والحامض وسكينجبير، ما كنستعملوش نهائيا الخل لان الخل كيهرسو لينا في الطياب. الحيلة الثانية هو فاش كنكون كنطيبو كنشرملو ونطيبو، وطبعا الطياب ديال الدجاج ما كيكونش في نهارو، حتى كنخليوه يبات اولا يدوز يومين ولا 3 ايام في ال congélateur عاد كنعاود عاد كنطيبوه. ملي كنكون كنطيب في الطنجره ما كنطيبش الكوكوط، يعني ما كنسدش، وفي الطنجره كنخليها شوية محلولة منفسه. هذه من ضمن الحيل باش يجيك الدجاج واقف ويجيك شاد راسو مزيان وما يتهرش لك في الطياب. ومن ضمن الحيل عاوتاني باش يجيك زوين ولوين زوين، ملي كيطيب مزيان كتشديه وكدهنيه كتاخدي شوية ديال الزبدة وشوية ديال الهريسه وشوية ديال la sauce soja، كتخلطي هاد ثلاثة العناصر وكدهني بهم الدجيجه ديالك وكتدخليها تحمر، وراه كتجي غزاله وزوينه والمذاق زوين. وجربوه وردوا عليا. بالصحة والراحة.